السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم كما كنتوا تشوفوا في la vidéo خياتي درت معكم السردين محشي بالروز، بالك طريقة جديدة الله اعلم، بنا vraiment لا تقاوم. ما نطولش عليكم خياتي باش نجوزوا مع بعض نشوفوا المقادير. هنا عندي السردين، وشنو لازم يكون السردين؟ هكذا الحبات خشان ماشي هذاك رقيق، parce que من بعد نحولوا الشوك ونعمروه. توابل عندي ملح، فلفل كحل، عكري وكمون. هنا السردين اكيد كنت نقيته، خليت غير زوج حبيبات باش نوري المبتدئات. لازم نحو هذاك السلسول الفوقاني هذا، voilà هذا de toute façon même السردين هذاك رقيق شوية نحولو هذا، voilà هكذا. دوك ندير توابل، قلت لكم ملح، فلفل كحل، عكري وكمون. نخلط كامل هذوك التوابل مع السردين هكذا، ودوك نحيلو هذاك الشوك. هاد la recette puisque نعمرو لداخل، نحو الشوك ونحو هذيك la queue تاع السردين، هذيك الزعكه تاع السردين تاني نحوها parce que نعمروه لداخل وندوروه. voilà نحي هذاك الشوك مليح. دوك نزيد معكم حبيبات، voilà هكذا نحي الشوك ونحي الزعكه ونحطو كامل dans un plat بنفس الطريقة كامل. نكمل هاد الكمية اللي عندي ونولو. هنا عندي الزيت، عندي كيلا روز، عندي نعناع، عندي البصل، مغرفه صغيرة تاع قهوة طوماطيش، توابل عندي ملح، فلفل كحل وكركم. هادو باش نوجدوا الروز اللي نعمرو به السردين من بعد. عندي شوية سمن باش هذاك الروز اكيد يجي بنين، وندوزنوه نديروا له كلشي باش يجي بنين ما يجيش fade. هنا عندي حبه بصل صغيرة، هاد la recette تجيب بالبصل ما تجيش بالثوم. نخليه يطيب à petit feu يدبل. voilà هنا من بعد ما طاب ندير كيلا روز، كو عارفين الروز من بعد يعاود يزيد يسكا، donc ما نكثروش بزاف. نخلط هذاك الروز مع البصل، نعاود نغلي عليه، نغطي عليه plutôt ونخليه يتكتك في غردو. voilà هنا دوك ندير توابل، ملح، فلفل كحل، كركم، نزيد النعناع. voilà كنت قطعته vraiment رقيق بزاف très fin، وزدت مغرفه تاع طوماطيش مصبره، مغرفه تاع قهوة. نخلط كامل هادوك les mélanges مع بعض ونخلي en même temps راهو يتقلى à petit feu. هنا من بعد ما التوابل دخلوا في الروز ندير زوج كيلات ماء. كيما نقول لكم à chaque fois انا ندير كيلا روز ندير لها زوج كيلات ماء، سخون bien sûr. voilà نخلط كاع les mélanges. دوك ندير le feu لي من اللور، نقصلو كامل le maximum ونغطيه ونخليه يطيب في غردو. هاوليك هنا الروز تاعي من بعد ما طاب. تاني كنت طيبت la sauce tomate، ما حبيتش ندير لا باش ما تجيش la vidéo طويلة، de toute façon درتها في القناة نخليها لكم في صندوق الوصف. ندير شوية في le pyrex هدايا، نمشي كامل هذيك la sauce tomate، ونحكم سردين، حبه سردين plutôt نحطها في التبسي ونعمرها بهذاك le mélange تاع الروز اللي كنا درنا له توابل والنعناع باش يجي بنين لداخل هكذا. دوك ندورها ونحطها في البلاطو. عندكم كي نحطوها في البلاطو نديروا وحده لاصقه مع اختها باش هذاك الروز ما يخرجش من بعد. voilà نحطها هكذا. دوك la deuxième نلصقها في اختها باش هذاك الروز ما يصيبش لي تاعو يخرج هكذا. هاوليك هنا بعد ما كملتو كامل نزيد نغطيها ب la sauce tomate من الفوق ونديرها في الكوشة طيب. راكو عارفين كلشي طايب، la sauce tomate طايبه، الروز طايب، غير هذاك السردين يا ربي ربع ساعة 20 دقيقة maximum يكون طاب. كيما نعرفوا السردين بالخف يطيب. هاوليك هنايا السردين تاعنا طاب. كنت درت له من الفوق شبحته بالمعدنوس. دوك نشوفوه مع بعض خياتي في طبق تقديم. هاوليك هنا السردين تاعنا في طبق تقديم. بنا لا تقاوم، جا بزاف بنين، surtout اللي محبين الحار لو كان نزيدوا له الحار يجي encore plus bon. هكذا باش نبدلوا شوية في الوصفات تاع السردين. ان شاء الله تكون عجبتكم وتجربوه وتدخلوا لي في commentaire خياتي، plus de partage باش القناة تطلع شوية. نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى وفي فيديو واحد اخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وربي ان شاء الله يفارقنا بلا ذنوب. سلام.